السلام عليكم. هانتوما الخوت، واحد اللعيبة هي شفتوها، الطريقة الخدمة ديالها هي شفتيها بحال هكا، وحده على وحده، واحد 2 سنتيم بحال هكا، شفتيها كتبقى غادي معاهم بخياطة هكا وهكا وهكا بحال هاد الشكل اللي كتشوفها هادي. انا من بعد غنقول لكم اشنا هي. من بعد كنشدو كنديرو لها السكوتش هذا، شتيه velcro هذا لصقه، هذا كنديروه على الوجه، هذا كنديروه على الظهر، يعني مقلوبين. هانتي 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 شتيه ها الفوق ديالو، يعني واحد في العكس الاخر في العكس ديالو، باش حنا نعرفوها شنو هي. ها هي شتيها، الظهر والكرش.